C'est bon, c'est bon. بسم الله الرحمن الرحيم. المباراة الأخيرة لنا هذا الموسم كنا تنتمناو أننا ننهيوها بشكل جيد، خاصة من الناحية الدفاعية. كنا تنتمناو أن ما يتسجلش علينا. هادو هما التعليمات اللي كانوا عند اللاعبين باش نحافظوا على الرقم ديالنا كأفضل دفاع في البطولة. شيء مميز أننا هذا الموسم ما تلقيناش أهداف كثار، وبالتالي كاين تحسن في هذه الناحية هذه. حاولنا اننا ما نسجلوا رغم ان غيرنا مجموعة ديال اللاعبين في الهجوم، ولكن ما استطعناش نسجلوا لان الفرص اللي جاونا ما استغليناهمش. نظن بان هذا الشيء عادي بالنسبة لنا، خاصة ما كاينش واحد الضغط ديال النتيجة ديال المباراة. عطينا فرص لبعض اللاعبين باش نشوفوهم الموسم المقبل، وريحنا لاعبين مهمين بالنسبة لنا لان كاين تخوف من البطاقات الحمراء او الاصابات، وبالتالي مباراة مهمة بالنسبة لنا. التعادل ديالها نتيجة ايجابية، ما تصاب لنا حتى لاعب. غادي مباراة هيئتنا المباراة ديال الكاس ان شاء الله اللي تنتظروا البرمجة ديالها بشكل نهائي باش ندافعوا على الحظوظ ديالنا. تنتمناو اننا نمشيو ان شاء الله للنهائي كخطوه اولى. match du FUS USA، c'est un match اللي هو كان ماتش فعلا ولو في التنقيط ما كانش لا يزيدنا حتى حاجة ولا غادي ينقصنا شي حاجة. كذلك في نادي الفتح الرياضي ما نزيدو حتى شي حاجة، ما ينقصو حتى شي حاجة. C'est pourquoi on a vu un jeu اللي هو très tactique، très ouvert. فعلا ما كانوش فرص كثيرة ديال التسجيل لا من خلال لا ديالنا ولا ديال الخصم، لانه كان un peu un travail tactique acharné normalement في le milieu terrain. Je pense que النتيجة كتعكس شنو سميتو ال physionomie ديال المقابلة كي دازت. وحنا كان لابد لينا اننا نكملوا en beauté ونزيدو نحطوا داك la cerise sur le gâteau فيما يخص المسار اللي قدموا عليه اللاعبين. كنبغي نشكرهم ونشد بيدهم بحرارة على العمل القيم اللي داروه، على المثابرة وعلى الجدية وعلى الاحترافية اللي ابانوا عليها اللاعبين.